ورحمة الله وبركاته. معاكم مهندس أحمد بحر من طريق سواقي البحر الأحمر، مزرعة الحاج أحمد ضف الله. حضراتكم إحنا زارعين صنف بصل جيزة 6 محسن، اللي هو اسم الشهرة بتاعه صنف التسعيني. تمام. حضراتكم البصل ده عمر 100 يوم، بيتعامل بالنوفا بلس والنوفا كي. حضراتكم زي ما انتم شايفين. تمام. حضراتكم زي ما انتم شايفين نمو خضري في الجذور. زي ما حضراتكم شايفين صنف نوفا بلس ونوفا كي، بننصح كل المزارعين باستخدامه. واحلى تحية وسلام للدكتور محمد فتحي سالم، ومن تقدم لتقدم ان شاء الله.